بيا عصر عايش؟ تريد تجبر البنية تتزوج منك بالقوة؟ بالحلقة القادمة تصغر المسافة ويا شوق اللقاء. شكراً لصمتك، لقد قالت عيناك الكثير. أنا أحبك. الماس مكسور، الليلة 11 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا، وعلى شاهد VIP الآن.